شهب محسن هي من ذوي الاحتياجات الخاصة، بنتي رسامة على مستوى العراق، عندها أكثر من 150 لوحة بدون أن تدخل فد معهد أو مدرسة، وتعلمت والحمد لله والشكر، دخلت أكثر من معرض وتطلع الأولى على المحافظة، وحاليا جاي تدرس منتدى شباب الحي بصفة عقد كمدرسة رسم. كل العراق.